بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، خلق الله كل شيء وفضل بعدما خلق بحكمته، فاختار أناسا فاصطفاهم، وأوقاتا فعظمها، وبقاء فشرفها. وربك يخلق ما يشاء ويختار. ومما شرفه الله تعالى من البقاء مدينة القدس، المدينة المباركة، فيها المسجد الأقصى، مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأولي القبلتين، الذي قال الله تعالى فيه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. هذا المسجد الذي صلى نبينا فيه بالأنبياء جميعهم ليلة أسري به، فكان في ذلك ترسيخ لوحدة دين الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، وأن ملتهم واحدة وهي الإسلام، وأنهم جميعهم مصدقون بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم مناصرون له، وأن أتباعهم الحقيقيين هم من آمن بهم وبهذا النبي الخاتم بعد بعثته، وهم المسلمون. فأتباع نوح هم المسلمون، كما قال تعالى في القرآن الكريم: وأمرت أن أكون من المسلمين. وأتباع يعقوب هم المسلمون، كما قال تعالى في القرآن الكريم: إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأتباع إبراهيم هم المسلمون، كما قال تعالى في القرآن الكريم: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. وأتباع موسى هم المسلمون، كما قال تعالى في القرآن الكريم: يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. وأتباع عيسى هم المسلمون، كما قال تعالى في القرآن الكريم: فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصار إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. الحاصل الأمم الذين سبقونا من قبل هم المسلمون، وهم أتباع محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله تعالى في هذا المسجد وفيما حوله من أرض الشام، وجعلها موطنا للأنبياء ومهاجرا لهم وأرض الرباط والملاحم، وجعلها أرض المحشر والمنشر، كما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم. وخص الله المسجد الأقصى بفضل لم يجعله لغيره من المساجد سوى المسجد الحرام والمسجد النبوي، فجعل الصلاة فيه تعدل 250 صلاة في غيره من المساجد سواهما. وخصه بتشريع شد الرحال إليه، فلا يشرع السفر ببقعة بقصد العبادة فيها إلا المساجد الثلاثة. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا، متفق عليه.
والمسجد الأقصى ثاني مسجد وسع في الأرض بعد المسجد الحرام. فقد روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أبي ذر رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي مسجد وسع في الأرض أول؟ قال: المسجد الحرام. قلت: ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. قلت: كم بينهما؟ قال: 40 عاما. إخوة الإيمان، أسس يعقوب بن إسحاق عليهما السلام بيت المقدس، ثم لما أرسل الله تعالى على المؤمنين من بني إسرائيل الأرض المباركة بالشام، تولى سليمان عليه السلام تجديد عمارته، ثم انحرف بنو إسرائيل وكفر أكثرهم بالله وقتلوا الأنبياء وحرفوا ما أنزل الله عليهم من الكتاب، فعاقبهم الله وصار المسجد الأقصى بيجر بالصليبيين حتى فتح عمر بن الخطاب رضي الله عنه الشام، فعاد بيت المقدس إلى عباد الله المطيعين له، ثم زوف المسلمون وعاود الصليبيون احتلاله حتى حرره بعون الله صلاح الدين الأيوبي. وفي زماننا هذا تسلط اليهود على بيت المقدس واحتلوه، وجاء الصليبيون يباركون لهم ويعينونهم على ذلك ويبتغون إهداءهم هذا المسجد العظيم، فهي هدية من لا يملك من لا يستحق في ظل غفلة كثير من المسلمين وضعفهم عن القيام بواجبهم. إخوة الإسلام، إن المسجد الأقصى ميراث لأهل الإسلام من زمن الأنبياء، ميراث شريف لا يستحقه غيرهم ولا يحل لهم التهاون فيه، ميراث وأمانة حتمية الرعاية وواجبة الصيانة، فهو حق للمسلمين ومسؤولية عليهم. لا يجوز التفريط بشبر منه ولا من مدينة القدس ولا من أرض فلسطين أو غيرها من بلاد المسلمين. وليس زعم اليهود أنهم أحق بالمسجد لكونهم بني إسرائيل وأنه هيكل نبيهم سليمان، سوى زعم باطل كاذب. فإن الله تعالى يقول: إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. ويقول جل وعلا: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون، فالأرض كلها لله وهو قد أورثها المؤمنين من عباده، فليس لكافر حق في أرض دون عباد الله المؤمنين. فكيف بمساجد الله التي أقامها سبحانه ليذكر فيها ويعبد ويعظم فيها ويوحد، أفيجعلها سبحانه لمن لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أهم أولى بمسجد الأنبياء وقبلتهم من عباد الله المؤمنين؟ وهم الذين كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. أتكون أطهر البقاع وأحبها إلى الله في أيدي نجسة لا تعرف سوى السحر والكفر والغدر والخيانة والإفساد في الأرض وإيقاد الفتن وقول الإثم وأكل السحت؟ كلا كلا والله، وإن أولى الناس بإبراهيم والأنبياء من ذريته هم أتباعهم الموحدون، ونبينا صلى الله عليه وسلم والذين آمنوا به، كما قال جل وعلا: إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. وإن من يزعم أن الذين كفروا من أهل الكتاب أولى بمسجد من مساجد الله من عباد الله المؤمنين لهو من المنافقين أعداء الدين الذين يتخذون الكافرين أولى من دون المؤمنين. أيها المسلمون، الواجب على المؤمنين أن يكونوا يدا واحدة على من نابعهم مجتمعين على نصرة دينهم ومقدساتهم. فكيف لا
وقد جمع الله قلوبهم على توحيده ووحد صفهم على اتباع رسوله. فمشرقيهم أخ لمغربيهم وعربيهم ولي لعجميهم، والسعي في حفظ دماء المسلمين وأوطانهم حق على جميعهم بقدر الإمكان. اللهم حرر المسجد الأقصى من رجس اليهود، وارزقنا صلاة فيه قبل الممات، واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء. اللهم إنا نسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النذر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ذرة مزرة ولا فتنة مزلة. الله زينا بزينة الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم.